فوائد صحية مع كل رشفة. أعدوا كوبا من مشروب ورق الجوافة المغلي والمتروك لمدة نصف ساعة. ما هي المكونات التي سنحصل على مشروب يحتوي على فلافونيدات مثل الكورستين، وهي مضادة للأكسدة وهي قوية في تأثيرها. التانينات وهي مواد قابضة تساعد في تقليل الإفرازات المخاطية في الجهاز التنفسي، مما يجعلها خيارا مثاليا لعلاج الكحة ونزلات البرد. فيتامين سي، هذا الفيتامين داعم للمناعة ويعزز مقاومة الجسم للأمراض. ليكوبين وكاريتونيدات تساعد في الوقاية من بعض الأمراض المزمنة ومضادة للأكسدة. طيب، بعد ما عرفنا المكونات الأساسية، خلونا نتكلم عن تأثير الورق المشروب الذي أعددناه على صحتنا. أول حاجة تخفيف السعال. بيفضل أنه بفضل خصائصه المضادة للالتهاب يهدي السعال، بيحسن صحة الجهاز التنفسي، بيساعد في توسيع الشعب الهوائية وتخفيف الاحتقان، تنظيم مستوى السكر في الدم. بعض الدراسات تشير إلى أن شرب المستخلص يساعد في تحسين مستويات السكر. تحسين صحة الجهاز الهضمي. يعتبر ورق الجوافة مهدئا طبيعيا للتقلصات ويساعد على تحسين الجهاز الهضمي، لذلك ننصح بتجريب كوب من شراب الجوافة. ونشكركم.